انت شفت وسمعت كل شيء عم يمسكني بالايد اللي بتوجعني، بليز افهمني. لانك جبانه، مانك قدرانه لا تدافعي لا عن حالك ولا عن ابنك. لو كنتي عن جد بدك تطلعي من هي الحياه ومن القصر، كنت عرفتي كيف تضغطي عليه مثل ما عم يضغط عليكي. بس انت رجل لورا ورجل لقدام، وبعمرك ما حتعرفي تاخدي قرار. يا جد انا بشو بقدر اضغط عليه؟ بشو؟ وافترض تركته وفليت وطلقت، نحن شو رح نعمل؟ شو رح يصير فيي وفيك؟ وين بدنا نروح من حكي الناس والاعلام؟ اللي بيحب ما بيفكر وبيشغل باله بهذا الشيء، بس على ما يبدو انت مرتبه قائمه اولويات فوق هذا الحب، وانا ما برضى اكون باخر هاي القائمه. مش مزبوط، مش مزبوط جاد. انت بتعرف قد ايه انا بحبك، انت منك اخر حدا باولوياتي، بس انا ماني قادره اعمل شيء هلا. ليه عم بتشك بحبي لإلك بدل ما توقف حدي وتتفهمني؟ الحب اللي ما بيقدر يحارب الدنيا ما اسمه حب. جاد انا ضايعه، انا محتاره، ما عم بعرف شو بدي اعمل. قلبي بيقول لي شيء وعقلي بيقول لي شيء، بس فهمني فهمني. جونيور بدق بقشطني ابني. هو قال لك اختاري بعقلك وانا قلت لك اختاري بقلبك، والظاهر انك اخترتي انك تبقي تحت جناحه وظلمه واستهانته فيكي، وانا وصلني الجواب بيان. مش مزبوط جاد.